السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه هي رياض بوسكورة، رياض بوسكورة ولاد مالك. هذا مشروع جديد طلبني واحد السيد صراحة وقال لي ما تذكرش الاسم ديالك، قال لي صور لي رياض بوسكورة، قال لي راني عيان شوية وشحال هادي ما شفت هاد البلاصة وانا ود تما. عند الرغبة ديالو والطلب ديالو تنصوروا ليه هاد رياض بوسكورة كيفاش ولات. هادي هي رياض بوسكورة اخويا. انا غندور من هنا باش نجيب الدور عاوتاني باش نحيطو بالمكان ولو تقريبي بعض الشيء. انا اخويا ها الدنيا كيفاش ولات، ها هي كيفاش ولات رياض بوسكورة. هذوك هما البوبلات الجداد ديال سيتي سيدي معروف، هادوك اللي قبالتنا بيناتنا l'autoroute دابا، طريق السيار اللي كيدي جديدة وتيدي الرباط. هادوك الموبلات اللي face معانا راه هما سيتي سيدي معروف. هادي ها هي سيدي رياض بوسكورة كي ولات، ومازال هودت لتحت بحال وصلت الفهده. الا كنتي كتعرف فهده ديك المدرسة راه تقريبا هاد البني راه هو حتى الفهده. الدنيا تسيفات هنا صراحة. ها انت كما كتشوف اخي، نتمناو لك الشفاء العاجل، نتمناو لك الشفاء العاجل اخي، الله يشافيك ويعافيك. اسأل الله رب العظيم ان يشفيك، اسأل الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك. انت اخويا تعرف رياض بوسكورة كيفاش ولات. انا اخويا هنايا غادي نخرجوا دابا لهداك المسجد. ها هي الدنيا مازال فيلات هنا لقدام، مازال الشيرة مازال قدام هنايا. هذه هي هذيك، هذا هو المسجد ديال اللي كيقراو فيه الدراري. والو هذه هي رياض بوسكورة دابا كيفاش ولات. مدرسة درابنا ابتدائية. نتمناو نكونوا درنا واحد الإحاطة بهاد المنطقة، يعني ولو واحد 60 أو 70%. كما قلت في الأول، مطلب لواحد السيد عيان شوية، واللي شاف هاد الفيديو، اللي شاف هاد الفيديو يدعي مع هاد السيد بالشفاء، انه مسكين قال لك شحال هادي ما زار هاد المنطقة هادي، هو ولد هاد المنطقة وتعسر عليه الزيارة لمرض أصابه. نتمنى من الله سبحانه وتعالى له الشفاء العاجل ويجي يزور هاد المنطقة هادي. هادي هي رياض بوسكورة ولات بحال هكا يا أخي. تعود هاد البلاصة غتكون. عاقل على ربما الجنانات هنايا والهنديه. ونتمناو نكونوا درنا واحد الاحاطة. هذه رومبا راه كاينه كبيرة هنايا. هاد الطريقة الاخوان هي اللي غادي تخرج شي هاد الطريق غادي تخرج لعرصه بوزكوره. اللي كيعرف عرصه بوزكوره جنب السكة غتخرج على العرصه ديال بوزكوره، وغتمشي وغتخرج على داك دوار الخضرة. اللي تيعرف دوار الخضرة، وغتمشي تقريبا هاد الطريق حتى القصر، الطريق ديال القصر. ها الطريق هادي ها مزدوجة. هادي هي رياض بوزكوره اخويا. دابا هادشي اللي هو البني القديم اللي كان ربما تتعرفوا، ها هو. غنخرجوا للسبيطار من هنا، غتخرج للسبيطار ديال ولاد مالك. كان طلبني مسكين شي 20 يوم دابا، ويلا تاحت لي الفرصة باش جيت درت لي هذا الفيديو هذا. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يكون تشافى وتعافى ويشوف هذا الفيديو ويجي يشوف هذه المنطقة اللي تزاد فيها وكبر فيها. وخانتو الصحة كما كنقولوا، باش مسكين يجي يشوف هذا المكان هذا. الله يشافيك اخويا. دابا هنا هذه الدخلة القديمة اللي كانت ديال ولاد مالك، اللي كتدخل من ولاد مالك للضرابنه. حنا دابا غادي اتجاه السبيطار واتجاه الواد. غنحاول نبقى نصور حتى السبيطار والواد، واخا الفيديو غيجي طويل شوية، يعني يجي واحد 8 دقائق او 9، ماشي مشكل. بالنسبة لك اخي انت راه غيجي قصير، ولكن بالنسبة لينا حنا والمشاهدين غيجيو بحال طويل، حيت بنادم مولف على دقيقة جوج. المهم هذا هو المكان اخي، واخا الدنيا هنا باقا مكرفصه شوية، حيت هاد الشارع غيتصاوب من بعد، بقى ما وصلاتش النوبة ديالو. انا راه كنطرق هنايا في هاد البلاصة هادي، نعقل عليها، انا كنطرق هنا في هاد البلاصة على اليسار. انت اخويا دابا حنا هذا السبيطار هذا ما عرفت شنو هو كيبنيو هنايا. هذا هو السبيطار، وهذه هي الرومبو، وهذا هو الواد. نكونوا قد استوفينا هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله. دائما نقول لكم هنا الدار البيضاء، المملكة المغربية الشريفة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.